معكم محمد نصر حسين الهاجري من دولة الكويت. يمثل لي الوصول للمرحلة هذه الشيء الكثير، وأوعد الجمهور بكل ما هو أفضل إن شاء الله، ونظرتنا قدام. والله كلهم بهم الخير والبركة، وكلهم ما جاءوا للمرحلة دي إلا أنهم حاضرين أقوى قصيد لهم، والله يوفقنا إن شاء الله وياهم، وبناخذ الكرت الذهبي إن شاء الله بإذن الله. قالت الجمهور إن شاء الله هم يبشرون بالسعد، وبإذن الله أني بوصل النهائي وبفرح إن شاء الله. تعدينا المراحل، ما بقى إلا مرحلة والفوز، وهذه مرحلة تبرابها الذمة من الذمة. على رأس الرجم علقت فوقه بيرق مركوز، وهذا موقعي وأنا شجاع وأعشق القمة. يا شعار القصيد اعتبروا الأول لنا محجوز، أسامينا وهيبتنا تقلطنا على الجمة. مساء الخير يا نجد العظيمة وحان الدور، بعد طال صبر الضامي وطال مشواره، من ديار مشعل جيت للمملكة مسرور، أخو جال أخوه وجار قلط على جاره، وصلتك وأنا ماني متكبر ومغرور، بعصم معانيها قوية وجبارة. من ديار مشعل جيت للمملكة مسرور، أخو جال أخوه وجار قلط على جاره، وصلتك وأنا ماني متكبر ومغرور، بعصم معانيها قوية وجبارة. زهم عنقك عقد من اللولو المنثور، عجبني وأنا منقيه لجلك ومختاره، معاك استلذ الهرج واسرح بدون شعور، عيونك وطن للي تغرب عن دياره. معاك استلذ الهرج واسرح بدون شعور، عيونك وطن للي تغرب عن دياره. ولو تعد بيت من بيوت الشعر مكسور، سرزل من بيوت امرأ القيس واشعاره. ولو تعد بيت من بيوت الشعر مكسور، سرزل من بيوت امرأ القيس واشعاره، لترضين لي بالظلم يم العيون الحور، وانا شاعر ما تجهل الناس مقداره. لا ترضين لي بالظلم يم العيون الحور، وانا شاعر ما تجهل الناس مقداره، وانا اليوم في المسرح وفي حضرة الجمهور بجدد طواريق الشعر وانفض اغباره، وبعد ما اجتمعنا كلنا والرجال احضور، وذا شن له غاره وذا صد له غاره، ابسل سيف الشعر وارجع وانا منصور، انا شاعر سيفه قريحته وافكاره. وبعد ما اجتمعنا كلنا والرجال احضور، وذا شن له غاره وذا صد له غاره، ابسل سيف الشعر وارجع وانا منصور، انا شاعر سيفه قريحته وافكاره. يداويني النسناس والقافر الممطور، وصوت الاذان اللي يصدح داخل الحاره، واحب اسمع اخراج العشاير وصوت المور، ماني بنطرب من دقه العود واوتاره. احب اسمع اخراج العشاير وصوت المور، ماني بنطرب من دقه العود واوتاره. طرات العمر لبكر الوسم يفشي ختور، وذي جابت حوير وذي جابت حواره، ما والله غبط اللي سكن في فلل وقصور، وهي شوفها يسوى الذهب واكبر تجاره. لو نحبها ذنبي عسى ما هو بمغفور، لو ادفع لها دم الشرايين كفاره. سلامتك. ابسل سيف الشعر وارجع وانا منصور، وارجع وانا منصور ابو مشهور. كيف شفت مشاركه حمد الهاجري؟ كفو كفو يا حمد، صح الليله الشعار عندهم نرجسيه زايده شوي، يعني ما خلون، وكل ان يتحدى وكل ان يقول الزود عندي ابو مشهور. هذا هم في مرحله 24 ما وصلوا للمرحله الختاميه بعد، منه وبعد خلاص كل ان يشمر عند العالم. صح لسانك يا حمد، صح الله بدنك، قصيدتك جيده ولا فيها قصور. بالنسبه للمجرات ترى ما وصلنا الا بيت واحد. نعم انا مبدا اكتب هالاخير وبلغت الرب، تفاهم مع عيفان ومع الاداره، اذا كتبت ابيات توصلنا، ترى ما وصلنا الا بيت واحد، واحنا نقيم على الابيات اللي وصلتنا. فقصيدتك جزله وانت جزل، انت تقول ما يطربك صوت الاذان، ما تطرب للعود واوتاره. انا بطرب من دقه العود واوتاره، وقبل شوي بدر يقول يطرب صوت ابو نوره. تفاهموا مع بعضكم اشعار الكويت، واحنا نتفاهم معكم بعدين. لك الحال، صح الله لسانك وبيض الله وجهك. وجهك.
ابو محمد صح لسانك يا حمد، صح الله بيض الله وجهك. انت ضيف وابن عم، يعني انا ما اقدر اقول لك الا صح لسانك وبيض الله وجهك. صح الله. ومثل ما قال ابو مشهور، تصالحوا بينكم يا اهل الكويت وشوفوا لكم طريقه. ابرك صوت صوت الاذان القصيدة طيبة وشاعر بيض الله وجهه. الله يطول عمرك. تفضل يا حبيبي. يعطيك العافية محمد أبو منير. مرحبا يا حمد. تبقى. صح الله لسانك. صح بدنك. أخوه جال أخوه وجار قلط. على جاره. على جاره. صح الله لسانك، القصيدة طيبة وجزلة، وأنت معودنا على الجزل. الله يطول عمرك. ما فيه ملاحظة إلا وصلتك وأنا ماني متكبر ومغرور. عجبني وأنا منقيه. وانا اليوم في المسرح وانا شاعر وارجع وانا منصور وانا شاعر كثرت من الانا وانت قدها ان شاء الله باذن الله وكل جنه ولا على قزور. صح الله لسانك. صح الله. بالنسبه للمجراه اعتقد انك جريت بعد الوقت ولا لا؟ جيت اكتبه لكن سلمت على طول ما بغيت ارد. صح الله لسانك. بيض الله وجهك. ان شاء الله ان نشوفك في النهائي باذن الله. الله يطول عمرك. شكرا لك يا حمد. كانت هذه مشاركة حمد الهاجري. نذكر السادة المشاهدين بقى معنا إن شاء الله في حلقة اليوم 4 شعراء شاركونا.